السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يخفى عن الجميع اللي بيحصل في غزة وفي فلسطين دلوقتي. كمية اخواتنا اللي بيتم قتلهم واصابتهم يوميا، يعني احنا خلاص فقدنا القدرة على العد تقريبا. الموضوع مستمر بقاله فترة ومش راضي يقف. الحقيقة انا مش جاي في الفيديو ده اقول لك ازاي تدعمهم، لان يمكن انت شفت من البوستات الكثير والكثير والكثير، وده مش محور كلامي بشكل اساسي. انا هدفي في هذا الفيديو ان انا انبه بخاطرة وفكرة مهمة جدا جدا جدا. لازم كل واحد بيتفرج على الفيديو ده مسلم عربي يبقى عارف اللي انا بقوله ده كويس جدا. العالم اللي احنا عايشين فيه يا جماعة لا يفهم الا لغة القوة وفقط. القوي هو اللي بيجبر الجميع على الخضوع والرضوخ لرغباته والحاجات اللي هو عايزها، حتى لو كانت الحاجات دي غلط. ويمكن شفنا المنظمات اللي كلها بتنادي بحقوق الانسان والحاجات الجميله جدا والشعارات الرنانه واقفين قدام جريمه حرب من الدرجه الاولى، مستشفى قتل فيها اكتر من 500 ل 800 واحد، بينهم اطفال كتير ونساء. انا عايز اقول لك الموضوع دوت لو حصل في مكان تاني الدنيا كانت قامت وما قعدتش. جريمه انسانيه اقل ما يقال في حقها ان هي يعني نو كومنت، مفيش كلام. انا جاي اقول لك لازم تبقى قوي. لازم لو انت مسلم سواء كان ذكر او انثى، راجل او ست، صغير او كبير، لازم تبقى قوي. لازم تبقى قوي علميا، لازم تبقى قوي في شغلك، لازم تبقى قوي بدنيا، لازم تبقى قوي ماديا. معاك فلوس، تخيل احنا عندنا فلوس وعندنا قوه وبنحاول نودي مساعدات. الى وقت تصوير هذا الفيديو المساعدات واقفه تقريبا على المعبر ومش بتعدي. يعني انت معاك فلوس ومش عارف تصرفها. شفت هوان وذل اكتر من كده؟ انا مش عارف والله. فلازم بكل ما تحمله المعنى تكون قوي. قوي ده هيبدأ بان انت تربي نفسك قبل ما تربي اولادك وتربي الجيل اللي طالع اللي هو لازم هيتربى على الحاجات دي. تربي نفسك ان انت مش اي حاجة انت عايزها تبدأ تعملها. المقولة اللي بتقول افكلما اشتهيت اشتريت. مش هينفع اي حاجة تعجبك تروح تعملها على طول. لازم تضبط نفسك، تضبط نفسك حتى في حاجات ممكن يكون فيها حل وحلال وتنفع. ضبطك لنفسك دوت هيخليك جامد قدام نفسك، قوي بجد. اهتم جدا بشغلك، تكون متقن لعملك. عايزين اسماء علماء وناس جامدين في كل المجالات يكونوا عربيين مسلمين. تكون قوي ماديا، قادر على الكسب، بتعرف تكسب فلوس، لان الفلوس لا شك ولا جدال ابدا هي قوه ساعات تكون تفوق قوه العضلات. تكون قوي بدنيا. كلنا عمالين بننادي بالجهاد، ويا سلام لو فتحوا المعبر، يا سلام لو مؤذن الجهاد اذن هنطلع. صدقني لو رجعت لنفسك، وانا يعني مسؤول على اللي انا بقوله لك ده، 80% من اللي بيتفرجوا على هذا الفيديو دلوقتي هيتراجعوا مهما كان شايف نفسه قبضاي وجامد وقوي. وقت الجد ما بتلاقيش حد للاسف. لما نكون كل كميه العرب دول وفي واحد جبان قاعد وسطهم عمال يعمل كل ده ومحدش عارف يتكلم، تخليك تصدق النسبه دي بجد. فالحرب والجهاد الكلام ده مش سهل. الكلام ده بيعتمد على العقيده. قبل ما تقول انا رايح احارب، انت بتصلي الفجر في وقت ولا لا؟ واللي يضايق ان انا اول المقصرين في الامر ده والله. يعني انا مش بقول الكلام ده وانا يعني لا والله، انا اول المقصرين. ويعني انا بحاول اشتغل على نفسي وبحاول انصحك. يمكن المعلومه، يمكن انت تطلع افضل مني وتاخذ بهذه النصيحه. فلازم تبقى قوي، قوي بكل ما تحمله الكلمه من معنى. دي خاطره انا عايز اقولها، طبعا بجانب المقاطعه بتاعت المنتجات اليهوديه الصهيونيه اللي بتدعم الكيان فان شاء الله وعد ربنا جاي. لازم هيحصل لحظه الكلاش، لحظه الصدام دي، وان شاء الله ارضنا هتتحرر. وباذن الله اخواتنا في غزه وفلسطين ربنا يا رب ينصركم عليهم، اللهم امين. وانا عارف ان يعني انا بحط نفسي مكان والله الناس دي، مهما بندعي مهما بنعمل احنا بنعمل اللي علينا، بس برضو الناس دي هي اللي محطوطه في وش المدفع. فربنا يا رب يكون معاهم ويثبتهم ويحقن دمائهم يا رب. ويا رب كلنا نرجع نتوحد ونتجمع على كلمة واحدة ونبقى بجد أقوياء. ساعتها بس العالم فعلا كله هيعمل لك ألف حساب. اللي انت هتقوله هيحصل، بعيدا عن الشعارات الرنانة والكلام اللي يبدو لطيف وجميل في ظاهره، لكن الوش التاني أو القناع لما بيكشف بيظهر الحقيقة. كان معاكم دكتور حازم طارق. أشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله. السلام عليكم.